اوكي اليوم بدنا نكمل كلام عن ال NMOS inverter with a transistor load. اوكي شفنا اول اشي ال resistive load. طبعا في مشكلة بال resistive load هي الحجم اللي باخذه ال resistance نسبة للترانزستور. فبناء على هذا الكلام صار الديزاين باستخدام الترانزستور كلود. اوكي لانه بشكل عام الترانزستور بيكون على نفس مستوى حجم الترانزستور بالنسبه لللود. اوكي المحاضره الماضيه شفنا الساتوريتد لود. اوكي المشكله اللي بتظهر بالساتوريتد لود انه الاوتبوت فولتج هاي ما بيوصل قيمه VDD، بظل قيمه تحت ال VDD. اكبر قيمه ممكن يوصلها هو VDD minus threshold voltage. اوكي الآن بدنا نحكي اليوم عن النوع الثاني اللي هو اللينير لود. اوكي فزي ما احنا ملاحظين في عندنا اللود انماس بتكون مشبوك على VGG DC power supply قيمته مختلفة عن قيمة VDD. كيف هاي أحد مساوئ linear load انه راح يكون عندنا هون two voltage sources. اوكي اوكي خلينا نبلش. NMOS linear load inverter. اوكي هذا السكيماتيك لل NMOS linear load inverter. اوكي اذا كان عندنا الانبوت low بده يطلع لنا الاوتبوت high، اذا كان عندنا الانبوت high الاوتبوت بده يكون عندنا low. اللود هون هو replacement لل resistive load. اوكي فبسوي pass ل VDD بس يكون هذا switched off. الآن عندنا هون VGG. اوكي فقيمة VGG لازم تكون أكبر من VDD زائد ال threshold voltage لللود MOSFET. اوكي أكبر أو تساوي. شفنا انه كان في اللينير لود بس كانت هذا الفولتج هون الان احنا بنسميه VGG كان يساوي VDD. الاوتبوت كان VDD ناقص VTNL. فاذا VGG كان يساوي قيمة VDD زائد VTNL فراح يطلع عندنا هون VDD. فالمينيمم كقيمة ل VGG حتى VDD يمر بالنسبة للباس characteristics للأنماس إنه تكون قيمة ال VGG أقل شيء قيمة VDD زائد VTN أو أي قيمة أكبر. إذا كانت قيمة أكبر راح يمر VDD كامل على الأوتبوت. أوكي هون خلينا نشوف if VGG is larger or equal to VDD plus VTNL نسبة لللود. هون بنعرف انه VGG هو الفولتج هون يساوي VGS اوكي ماينس ال VTNL. اوكي اللي هي نفسها كانت VDD ماينس VTNL. هون في الحالة هي قيمة ال VGS هون. اوكي هذا يساوي VGG ماينس Vout ماينس VTNL. اوكي فبس عوضنا هون بدل VGG هو بدل VGS هذا VGS هو VGG ناقص Vout بعطينا هذا الفولتج. اوكي فهذا تعويض مكان هذا. بضل عندنا VGG minus Vout minus VTNL. اوكي لأن هذا بده يكون أكبر أو يساوي ل VDD plus VTNL. هون عندنا minus Vout minus VTNL. اوكي فهنا عوضنا بدل VGG قيمة VDD زائد VTNL. اوكي فهذا عوضناه هون صار عندنا هذا الجزء ناقص هذا الجزء. ال VTNL بروح مع ال VTNL بظل عندنا VDD minus Vout. فال requirement ل VGG
انها تكون اكبر او تساوي ل VDD minus V out. اوكي سوري الريكوايرمنت لهذا الجزء VGS minus VTNL اكبر او يساوي VDD minus V out. اوكي V saturation الآن أكبر من VDS. أوكي لأنه هذا VGS minus VTNL تساوي saturation voltage V sat و VDD الفولتج هذا كله من هذه النقطة VDD لحد الجراوند يساوي minus V out بعطينا VDS. هنا بنحكي عن VDS نسبة لللود ترانزستور. اوكي فهذا VDS هو VDD minus V out هذا الفولتج. اوكي فاللي وصلنا له هون انه load transistor is operating in the triode region لانه VDS قيمته دائما اقل من V saturation. اوكي الآن توصلنا لفكرة إنه إذا أعطينا VGG هنا أكبر من VDS زائد أكبر من VDD زائد ال threshold voltage راح دائما يكون هذا load transistor operating in the triode region أو active region أو linear region. أوكي فالمعادلة له للتيار اللي بده يمر هون راح يكون ID equals K and prime times الويدث على اللينث ضرب VGS minus VTNL هون نسبة للثريشولد فولت. طبعا هذول القيم كلياتهم نسبة لللود ترانزستور. VGS اللي هو VGS على اللود VTNL الثريشولد فولتج لللود VDS هو VDS الفولتج هون على اللود divided by 2 times VDS برضه نفس الاشي هو الفولتج اللي بيكون هون على اللود ماسفت. اوكي الان كونه هنا مش مشبوك بجراوند ففي عنا VSB. اوكي فما دام في عنا VSB potential difference ما بين السورس والباري راح يكون عنا اللود threshold voltage راح يكون مختلف لا يساوي under zero bias condition. فهنا VTN equals VTO plus gamma times the square root of VSB plus 2 times the Fermi potential minus the square root of 2 times the Fermi potential. okay فلازم نحسب threshold voltage لهذا اللود اوكي ونستخدمه عشان نطلع الويدث على اللينث ديزاين له اذا كان عندنا هذول كل القيم الثانيه معطيه. Good and calculating VH at V out when the MOSFET MS the switching MOSFET is off. كيف بدنا نشوف شو قيمة VH. اوكي طبعا المتوقع انه VH تساوي VDD. هذا ليش غيرنا الديزاين. اوكي وضفنا هذا الفولتج سورس الزيادة. اوكي فبنقدر نتخيل انه اذا السويتشنج ماسفيت از اون في عندنا هون لود زي كانه كاباسيتور بدنا نحسب شو في اوت في جي جي اكبر او يساوي في دي دي بلس في تي ان ال. اوكي هذا نسبة لهذا الفولتج. في جي اس equals في جي جي minus في اوت. اوكي في هاي الحالة احنا بننظر في اوت تساوي في اتش. اوكي الاوتبوت هاي هون عشان الانبوت بيكون low فهذا السويتشنج ماسفيت is off. VGS then equals VGG minus VH which should equal to VTNL. okay هذا كمينيمم فاليو حتى يكون عندنا هذا السويتش on. ف VDD plus VTN هذا بس تعويض هذا المعادلة هون بدل VGG minus VH equals الآن VTNL اللي هو threshold voltage. لو نقلنا للجهة الثانية أو نقلنا كل هاي الأشياء هذا نقلنا للجهة الثانية نقلنا هاي هون مكانها بصير VH equals VDD plus VTNL minus VTNL. فهذول بيروحوا مع بعض
فالإشي اللي بدنا نوصل له الأوتبوت هاي فولتج يساوي نفس قيمة ال VDD. كيف حلينا هون مشكلة الفولتج دروب لللوجيكال هاي على الاوتبوت من ال saturated load. اوكي، طبعا بالمقابل ضفنا هذا الباور سبلاي او الفولتج سبلاي. اوكي، لان calculating الويدث على اللينث للسويتشنج MOSFET when VI equals VH الانبوت هاي هذه بتكون شغالة، الاوتبوت لازم يكون VL. اوكي، ف VDS هنا equals قيمة VL، VGS equals قيمة VDD أو VH high. اوكي، ومن خلالها بنقدر نعوض هذه القيم هون مع التيار المطلوب ID بنلاقي الويدث على length ratio، وهنا طبعا VGS هو قيمة VH زي ما قلنا اللي هي الآن تساوي VDD في هذا الديزاين في linear load، VDS تساوي VL. اوكي، خلينا نشوف هنا مثال. Design a linear load inverter with VDD equals 2.5 volts, VGG equals 4 volts, and VL equals 0.2 volts. Assume IDD equals 80 microamps. Kn prime equals 100 microamps per volt squared. VTN equals 0.6 volts. Gamma equals 0.5 times the square root of volt. And the surface potential equals 0.6 volts. لأن هذول القيم اللي معطى هون الكي برايم الفي تي ان جاما السيرفيس بوتنشال هذول كلهم للبوث ترانزستورز. اوكي، بعض الأحيان ممكن يكون في تي ان اس نسبة للسويتشنج ترانزستور مختلفة عن في تي ان ال نسبة لللود ترانزستور. اوكي، فالآن بدنا نسوي الديزاين. طبعا هذا نفس السؤال لكل الأسئلة من يعني نفس الديزاين للكل زي ما تقولوا، بس عشان نشوف شو الفروقات باللود دائما راح يطلع معنا السويتشنج ترانزستور نفس الترانزستور حتى يمشي نفس التيار مع نفس المعطيات. اوكي، فالآن خلينا نبلش. VL equals 0.2 volts. الانبوت مباشرة بنعرف انه راح يكون VH which equals to 2.5 volts. اوكي، نفس قيمة VDD. الآن نقدر نحسب في هاي الحالة بس يكون high الاوتبوت بده يكون low. هون بده يكون عندنا potential difference ما بين السورس والباري بالنسبة لللود. اوكي، فبنقدر نحسب الثريشولد فولتج لللود MOSFET أو لللود NMOS باستخدام هذه المعادلة. فعندنا الفولتج ما بين هذه النقطة وهذه النقطة 0.2 اللي هو نفسه VSB. فبنقدر نعوض هون VTN sub 0 اللي هو الانيشال value اللي معطى هون في السؤال 0.6 times gamma 0.5 times هون راح يكون 0.2. اوكي، زائد 2 times الفيرمي اللي هو 0.6 minus the square root of 0.6. الثريشولد فولتج لللود MOSFET راح يكون 0.66 volts. الآن عندنا الثريشولد فولتج هون بنقدر نلاقي الويدث على اللينث ريشيو. اوكي، فالآن الويدث على اللينث ريشيو راح يكون هون عندنا ID equals 80 microamps. Kn prime equals 100 microamps per volt squared. المايكرون مع المايكرون بيروحوا على الجهتين هون. هذا المجهول الويدث على اللينث. طبعا نقدر نحط نوتيشن هون L نسبة لللود. VGS الآن هون VGS راح يكون 4 volts minus 0.2. okay. VTNL القيمة اللي حسبناها النيو threshold voltage طلعت معنا 0.66 volts minus VDS. الآن VDS هو الفولتج ما بين الدرين والسورس على اللود هون، فراح يكون 2.5 volts minus 0.2 volts بعطينا VDS هون.
اوكي. هذه القيم هون عندنا 80 equals 100 times الويدث على length times VGS راح يكون 4 minus 0.2 volts which equals 3.8 volts minus threshold voltage للload MOSFET 0.66 volts minus لأن هون عندنا 2.5 minus 0.2 volts VDS راح تكون 2.3 volts divided by 2 times VDS 2.3 volts. بنلاقي الويدث على اللينث للload NMOS equals 1 over 5.72. okay. دائما اللود بدنا نلاحظ انه بيكون الريشيو معاكس، يعني الويدث واحد وفي قيمة اكبر لللينث، يعني اللينث طول القناة اكبر نسبيا من عرض القناة. اوكي. وهذا بيسبب هذا الريزيستنس. اوكي. اللي احنا هيك بنصنع الريزيستور. اوكي. بالنسبة للسويتشنج دائما بيطلع المعاكس. خلينا نشوف الآن بالنسبة للسويتشنج ترانزستور. طبعا دائما هذا في اللينير ريجن أو في الترايود ريجن. هون في الترايود ريجن في هذه الحالة، أو في هذا الديزاين اللينير لود. نفس الشيء ID equals Kn prime times the width على length times VGS minus VTN. هون S نسبة للسويتشنج ترانزستور minus VDS over 2. نفس الشيء هون VDS كله هذا نسبة للسويتشنج MOSFET. هذا يساوي طبعا هون بدنا ننظر ل VGS. هون طبعا نفس قيمة الانبوت راح تكون VGS اللي هو 2.5 volts، لأنه الآن الهاي output هاي بيكون نفس قيمة VDD في اللينير لود. VTNS طبعا it's zero bias لأنه هون عندنا ground، فبنستخدم نفس قيمة VTN اللي هو 0.6 volts. VDS الآن راح تكون الفولتج ما بين السورس والدرين. الدرين هون أو السورس. اوكي. فراح يكون 0.2 volts. اوكي. فعندنا 80 microamps equals 100 microamps per volt squared times 2.5 volts اللي هو VH minus 0.6 اللي هو VTM minus 0.2 اللي هو VDS over 2 times 0.2 اللي هو VDS. نلاقي الويدث على اللينث اللي هو 2.22 divided by 1. okay. هيك بيكون بالنسبة لهذا المثال linear load inverter تحت هذه المعطيات. طلع لنا هذا الديزاين. فبنلاحظ السويتشنج دائما راح يطلع لنا نفس الحجم ما دامنا بنمشي نفس التيار وعندنا نفس الترانس كوندكتنس للماسفيتس ونفس الثريشولد فولتج نفس القيم. يعني هذه القيم هي بتحدد نوعا ما حجم الترانزستور هون. فما دامها ثابتة بغض النظر عن لود السويتشنج ترانزستور بتظل نفس الحجم. طبعا بالنسبة للمعطيات VH تساوي 2.5 اللي هي نفس قيمة VDD، خلافا عن الساتوريتد لود بتكون قيمة أقل من VDD، و VL اللي هي معطاة في السؤال وبناء عليه تم الديزاين. اوكي. الآن خلينا نشوف كمان مثال. Design a linear load inverter with VDD equals 3.3 volts. Okay, فهون عندنا 3.3 volt logic. VGG equals 5 volts. لأن هون عندنا power consumption للinverter equals 0.165 milliwatts. And VL logical low equals 0.1 volts. Assume Kn prime equals 100 microamps per volt squared. VTN equals 0.6 volts, gamma equals 0.5, and the surface potential equals 0.6 volts. طبعا هذول معطيات ثابتة both transistors اللود والسويتشنج transistor. إذا كانوا بيختلفوا في السؤال بيكونوا معرفين ب L و S. okay. من نفس الطريقة هون عندنا 3.3 فولت لوجيك. أول شيء بنلاحظ إنه
تقريبا 5 فولت. أول شيء خلينا نحسب الثريشولد فولتج، لكن مبدئيا واضح إنه هون linear. okay it's in the triode region، لأنه هذا ناقص threshold. حتى لو زاد threshold شوي بظل أقل من قيمة VDD، بظل أكبر من قيمة VDD. كيف خلينا نحط القيم هون على السيركت. VL equals 0.1 volts ال output low، بس يكون هون عندي output high بعد ما بنعرف أو بنعرف شو قيمة output high، هي نفس 3.3 volts. فهون في عنا VSB VSB equals 0.1 volts. potential difference ما بين هذه النقطة وهذه النقطة. نقدر نطلع threshold voltage بناء على هذه القيمة، بيطلع عنا 0.63 volts. اوكي، ف VGG اللي هي 5 فولت minus 0.63 فولت بتظل أكبر من قيمة VDD. فهون عنا في الترايود ريجن اللي هي يعني saturation region. اوكي، أو بنقدر نحسب هذه ناقص هذه ونتأكد إنه VGG minus هذه أكبر اللي هي VGS أكبر من VDS اللي هي 3.3 minus 0.1. اوكي، فهون حسبنا VDS equals 3.3 minus 0.1، هذا يساوي 3.2 volts. هون عندنا 5 minus 0.63 بيطلع عندنا هون 4 point something. فالفولتج هذا VDS أقل من الساتوريشن فولتج بضل بالترايود ريجن. اوكي، فبنقدر نلاقي الآن نحتاج نلاقي ID. اوكي، معطى في السؤال الباور، فالباور divided by الفولتج بعطينا الكرنت 0.165 milliwatts divided by 3.3 volts بعطينا 50 microamps. فهون عندنا 50 microamps في الدائرة ID. فبنعوض 50 هون equals 100 times the width على length times VGS. الآن هون راح تكون 5 volts minus 0.1 فبيطلع عنا هنا 4.9 volts. okay minus VTNL اللي حسبناها 0.63 volts minus VDS، لأن VDS هو الفولتج هون زي ما هي شايفين محسوبة. VDS equals 3.3 volts minus 0.1 volts بعطينا 3.2 volts divided by 2 times 3.2 volts. okay. فالآن نقدر نحسب الويدث على length ratio للload MOSFET، بيطلع لنا 1/17.09. فدائما بس نشوف الويدث بهذا الشكل بنعرف انه it's a resistive load. it's يعني هو ال switching is the switching transistor or the load transistors acting like a resistance. okay. فالآن لقينا الحجم هون، طلع لنا حجم ال switching transistor. طبعا بالنسبة لل switching transistor راح يعطينا نفس الحجم اللي حسبناه في كل الأمثلة الماضية. ID equals طبعا هنا VTN هي نفس قيمة ال initial أو ال zero bias condition. فإن ID اللي هو 50 microamps equals 100 microamps times الويدث على length times، لأن هون VGS راح تكون نفس قيمة VDD أو VH هي 3.3 volts minus 0.6 VTN under zero bias condition هون minus VDS، لأن VDS هو الفولتج هون 0.1 volts divided by 2 times 0.1 volts. okay. فالآن نقدر نحسب الويدث على length ratio يساوي 1.89 divided by 1. okay. فهذا الفاينل ديزاين هون للlinear load inverter باستخدام ال 3.3 volt logic. فعندنا الويدث على اللينث لللود MOSFET، عندنا الويدث على اللينث للسويتشنج MOSFET، عندنا شو اللوجيكال هاي وعندنا شو اللوجيكال لو. هذا معطى من السؤال، بناء عليه تم الديزاين.
طبعا مش عليه لحاله، في عنا كمان ال power consumption أو ال current requirement، والoutput هاي هو نفس قيمة ال VDD. اوكي بنوقف هون اليوم. المحاضرة الجاية بنحكي عن ال depleted load. اوكي آخر نوع من ال NMOS inverters with a transistor load. قبل ما نحكي عن ال complex NMOS logic. اوكي كيف نقدر نسوي اشي اكبر من الانفرتر في الديزاين.